ماستر شيف، أكبر مسابقة طبخ للهواة في العالم. لازم نشوفوا la personnalité تاعكم، يعني الشخصية تاع كل واحد فيكم في الطبسي، وكاع التجارب واش عشتوا واش شفتوا كاع نشوفوه في الطبسي. ماستر شيف تعود هذا العام من جديد. هيا les jeunes، هيا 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 هيا. Qui les meilleurs؟ Le rouge. شاباتي. لا لا، مين مش حاطه الحوت jamais. واش كنت تقدر دير فيهم 10 دقائق؟ لجنة تحكيم استثنائية رايحة تقيمهم. En général plat تاع restaurant gastronomique. هوني علاش عطيتنا plat 3 purées comme ça محطوطين بحال هكذا، même pas شابين. انا هذا ال gâteau jamais نحطو في فمي. فما حاجة ذقتهم، ما الحقيقة حشمت، حشمتونا.